Bonjour tout le monde et j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui on va traiter ensemble le deuxième axe qui est sur la loi de Kirchhoff. Alors déjà قلنا أن la loi de Kirchhoff كينقسم لدو لوا. D'accord? loi des nœuds, loi des mailles. loi des nœuds أو ما يسمى بقانون العقد واللoi des mailles أو ما يسمى بقانون إضافي التوترات. Alors شنو هو loi des nœuds؟ Bon, loi des nœuds هو la somme des intensités de courant arrivé à un nœud est égale à la somme des intensités de courant sortant du nœud. D'accord? خلاصة loi des nœuds كيقولك la somme ديال les courants اللي كيكونوا entre واحد nœud égale à la somme des courants اللي كيكونوا sortant في نفس ديك النœud. داكوغ؟ الوغ ديجا قلنا شنو هي النœud. النœud هي واحد العقدة فين كيتلاقاو على الأقل كونديسيون على الأقل 3 ديال لي فيل. داكوغ؟ إلا كانوا دو فيل ما كنسميوهاش نو، كتر من 3 ديال لي فيل راها نو، حنا قلنا على الأقل. داكوغ؟ الوغ فاش كتكون عندنا هذيك النو كيكونوا داخلين لها دي كورون كيكونوا خارجين منها دي كورون. اش كنشدو كنعزلو كنجمعوا هذوك اللي داخلين في طرف ونجمعوا هذوك اللي خارجين في طرف. سينو كنديروا لا سوم دي كورون اونطرون موان لا سوم دي كورون سورطون، يعني كنديو هذوك لا سوم دي كورون سورطون من الطرف الاخر كنديروه ايكال زيرو تو سامبلوم. الوغ هنا الا لاحظنا ان اي زيرو داخل النو. الوغ فوالا هادي النو حيتاش تلاقاو فيها 3 ديال لي فيل. اي زيرو داخل النو. داكوغ؟ اي 1 و اي 2 خارجين منه. الوغ نديرو اي 1 و اي 2 نديرو لا سوم ديالهم، يعني غتكون عندنا اي 1 بلس اي 2 ايكال اي زيرو. فوالا يعني كنجمعو لي اونطرون في طرف لي سورطون في طرف ونقدروا نديرو اي 1 بلس اي 2 موان اي زيرو ايكال زيرو. داكوغ؟ Alors voilà notre exemple. عندنا كما قلنا la somme des courants sortants égale à la somme des courants entrants. Alors voilà عندنا I6 sortant. Alors نديرو I6 plus I5 هي sortant. نشوفو شي واحد sortant آخر I1. دونك غتكون عندنا I6 plus I5 plus I1. داكوغ؟ نشوفو واش باقي شي sortant ولا لا. هو I4. Donc I6 plus I5 plus I4 plus I1 هادو entrant égal à I3 plus I2. داكوغ؟ وبهذا نكونو حددنا اللوا دي نو ببساطة. واحد لو رمارك كتقول لنا ان لو بوت ديال لوا دي نو سي ديتيرميناسيون دي كورون. كيفاش؟ الوغ فاش كيكون عندنا واحد الكورون انكوني ولي زوطخ كورون كوني، غنفترضوا ان اي 4 انكوني ما كنعرفوش لا فالور ديالو وهادو عارفين لا فالور ديالو. الوغ غنابليكيو هاد الغولاسيون غنجبدو اي 4. داكوغ؟ يعني داكشي علاش قلنا بوت ديتيرميناسيون دي كورون. عقلوا عليها حيتاش كتنفعنا بزاف. شي بعض المرات كنطيحو في ليكزو كيسولنا على شحال لا فالور ديال واحد الكورون. دونك كنعقلوا بلي اللوا ديالنا راه كيساهم في اننا نحدو الفالور ديال ان كورون، خاصها غير لي زوطخ يكونوا كوني. داكوغ؟ alors voilà un troisième exemple. donc عندنا I5 و I2 داخلين نو I1 I4 I3 خارجين منه. alors شنو غنديرو؟ نديرو I3 plus I4 plus I1 égale I2 plus I5 حيتاش داخلين نو. تو سامبلوم هذا هو اللوا دي نو ببساطة. البوت ديالو ديتيرميناسيون دي كون. داكوغ؟ الوغ دابا غندوزو نشوفو اللوا دي ماي. مي افون خصنا نعرفو دي باز اللي خصنا نكونو ديجا عارفينهم. فهمت؟ كتستخدموهم في اللوا دي ماي مي ماشي مشكل نديرو عليهم غابي باش ما نلقاو حتى بروبليم في اللوا دي ماي. داكوغ؟
alors voilà كاين واحد اللوا ديجا قريناه هو اللوا دوم. هاد اللوا دوم كيساهم اننا نحددو الطونسيون ديال واحد الريسيبتور. alors voilà الريسيبتور عندنا هي ريزيستانس داخل لها كورون toujours le sens de tension opposé au sens de courant. D'accord? Alors voilà عندنا tension يعني relation باش كنحدو الطونسيون ديال هذيك الريزيستانس ديالها R fois I. D'accord? Tout simplement. ديما الريسبتور قلنا السونس ديال الطونسيون opposé au sens de courant. générateur في الميم سونس. alors الوحدة ديال الطونسيون فولت، الوحدة ديال كورون امبير، الوحدة ديال الريزيستانس باردون لام. d'accord? alors voilà une petite remarque sur loi d'Ohm. هنا دابا الرمارك تقول لنا على الكورون. داكوغ دابا بغينا نجبدو الكورون من الغولاسيون هادي شنو غيكون اي ايكال او سور ار. الا خرجنا ار غتكون عندنا 1 سور ار فوا او. هذيك 1 سور ار كنرمزو لها بالجي يعني اي ايكال جي فوا او. داكوغ و جي تو سامبلومون راه هي المقلوب ديال الريزيستانس. داكوغ جي سيكسبريم اون سيمنس يعني الوحدة ديالها هي سيمنس و ار هي الوحدة ديالها هي لوم ديجا عارفينها. الوغ فوالا واحد الغومارك اللي خصنا نردو منها البال. دونك تكون عندنا ريزيستانس يعني داخل كورون من هنا وخرج من هنا. داكوغ دابا هنا الطونسيون في الميم سونس ديال الكورون واش تمكن يعني عندنا ريسيبتور ويكون الكورون في الميم سونس ديال الطونسيون ممكن، ولكن شنو خصنا ندخلو في الغولاسيون خصنا نحطو موان حيتاش راه الريغل كتقول ان باردون ان طونسيون لو سونس ديالو كيكون اوبوزي او سونس دو كورون. الا بغيناهم يمشيو في الميم سونس غنحطو موان تو سامبلومون. فاش كانت القاعده يعني فاش كان باردون الفلاش سونس اوبوزي ديال الكورون راه دايرين بلوس، ولكن فاش ولاو في الميم سونس دونك تو سامبلومون غنديرو موان. وحتى في اي الا كان لا بغينا نحطوها درنا جي فوا او دونك خصنا نديرو موان. داكوغ الوغ شنو قالوا لنا si les flèches représentent le courant et la tension électrique sont dans le même sens يعني كتكون عندنا الكونفونسيون ديال جينيراتور هذيك الريزيستانس كنديروا لها كونفونسيون بحال الريغل ديال الجينيراتور. حنا عارفين ان الجينيراتور هو الوحيد اللي كيكون الطونسيون ديالو في الميم سونس ديال الكورون. داكوغ دونك هنا راه شكلا راه كيكون في الميم سونس ولكن راه ضروري الموان ضروري حيت غلط دير او ايكال اف فوا اي بحال تعاملتي انه جينيراتور ماشي ريزيستانس نردو البال. الوغ فوالا هنا كيكون عندنا جينيراتور دو طونسيون هنا البول نيجاتيف وهنا البول بوزيتيف. الوغ الكورون كيخرج من بول بوزيتيف دونك sens de tension qui compte au même sens de courant. D'accord? Ou tension du générateur كنرمزو ليه ب. D'accord? On a résistance يعني الريلاسيون ديال الطونسيون كيكون او ايكالا ار فوا اي. حيت غنخدمو في اللوا دي مايل غنخدمو بهادي وغنخدمو بهادي. داكوغ داكشي علاش وريتكم كل وحده علاش كتخص او راه خاصه بالجينيراتور يعني هي طونسيون ديال الجينيراتور و او راها الطونسيون ديال الريزيستانس وكتكون ايكالا ار فوا اي. يعني نقدروا نعوضوا هذيك الطونسيون ار فوا اي راه تكون هي او. داكوغ الوغ بهذا نكونوا سالينا اللوا دي نو. غيبقى لينا اللوا دي مايل غنشوفوه في الفيديو بريزيدون باردون في الفيديو سويفون. دونك ما تنساوش ديروا جيم الفيديو وتبارطاجيو اي بون شانس.